وقولوا لي هذه كنتو عارفينها الا ما شاركتهاش معكم. انا دابا ملي كتشري شي blouson، عندك شي جاكيت ديالك وفيه داك الريش لداخل بحال هكا، شوف يعني بحال هكا ياكو، وملي كتصبنوها كتكور لكم داك الريش، كيتكور وكيتجمع لكم في بلاصة وحده وكتقولوا صافي خسرناها. اجي نعطيكم الحل باش تحلوا المشكل وغتولي بحال يلاه شريتيها. غادي نشدوها، غادي نجيبوها نديروها في النشاف، في le sèche-linge، غنحشيوها في le sèche-linge. وشوفوا معايا l'astuce، ديروا partage باش كلشي يستافد. نديرو معاها les balles tennis، غنديرو معاها ثلاثة بحال هكا. قسما بالله حتى كتولي بحال كتشرى بها. كنخدموا حنا هادشي باش كنخدموا هاد les blousons كاملين اللي كيكونوا بحال هكا، بها كنخدموهم. دينا كيف ما قلت لكم، صافي كنشدو كندوروا le sèche-linge ديالنا، كنشعلوه وكنخليوها تدور، كيولي يلا بحال يلا شريتيه، قسما بالله العلي العظيم. ايوا دير partager وحركات ال explore، كل مرة كنشارك معكم شوية اللي تستافدوا منها. هذه صراحة سر الخدمه.